السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم بسم الله
قال كذلك قال ربك هو علي
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله فأثرن به نقعا ووسطن به إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة